Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, on va faire l'un des théorèmes fondamentaux de l'électricité. C'est la théorème de Thevenin. Bien sûr, كما قلت في la vidéo ديال لوات كيرشوف، يعني اللي ما شافوش يرجع لوات كيرشوف، ولا راه غنحط اللين في الديسكريبسيون ان شاء الله. قلت لكم بان ندوي على لا تhéorème de Thevenin, Millman, etc. les théorèmes. Alors aujourd'hui on va commencer par la théorème هذه. شنو هو البرانسيب ديال هاد لا تhéorème هذه؟ هو انه كيكون عندنا واحد لو سيركوي تقريبا، يعني واحد السيركوي يعني معقد بهذا المفهوم هذا. هاد لا تhéorème هذه كتهز داك لا سيركوي bien sûr en utilisant les lois de Kirchhoff, la superposition etc. يعني داكشي كامل كتستعملو باش ترد داك لو سيركوي كامل، كتردو على شكل un générateur de tension en série avec une résistance كتسمى résistance de Thevenin. Et bien sûr هاد la résistance de Thevenin et le générateur de tension le E Thevenin راه كيكونوا bien sûr en série مع la charge ديالنا. يعني البرانسيب ديال هاد اون جينيرال هي انه باش باش نحولوا يعني من داك السيركوي المعقد لهاد السيركوي السامبل، كنيزوليو بعدا كنيزوليو لا شارج، يعني كنشوفوا حنا البارتي اللي بغينا نخدموا عليها كنيزوليوها. المفهوم هذا on regarde ici soit une portion de circuit quelconque vu comme un dipôle placé entre deux points A et B. Cette portion peut être modélisée par un générateur équivalent de Thevenin هو كما قلنا E Thevenin et R Thevenin bien sûr. Avec E Thevenin, c'est la valeur de la tension entre A et B à vide bien sûr. هنا ما كايناش la charge bien sûr. هنا il se calcule bien sûr كما قلت لكم ها هو les lois de Kirchhoff, le principe de superposition bien sûr etc. Et R Thevenin, c'est la résistance équivalente du circuit rendu passif. passif فاش كندويو على les passifs هي شي حاجه، يعني فاش كنقولوا لي composants passifs هي شي حاجه اللي ما كتعطيش الالكتريسيتي من عندها، اللي هي كتكتسب صافي. بحال مثلا لي ريزيستانس، لي كاباسيتي، لي بوبين، هادو كاملين سون دي كومبوزون passifs. Bien. Ici, l'avantage de la méthode Thevenin est que lorsque l'on a réduit la portion de circuit à ces deux éléments E Thevenin et R Thevenin, on peut brancher entre A et B n'importe quel dipôle et traiter les nouveaux circuits obtenus sans refaire une mise en équation complète. هنا c'est-à-dire باش شنو اللي غنستافدوا من هاد الافونتاج هادي، هي انه مثلا حنا عندنا واحد الشكل يعني تري كومبليكي، هنا كما قلت تري كومبليكي فوالا تري كومبليكي. اش كنديروا حنايا سيدي؟ هنا مثلا تري كومبليك، وهنا او ميم طون عندنا شي لعيبات هنايا تري كومبليكي. الوغ ممكن مي هاد اللعيبات هادي واخا تري كومبليكي مي محتاجينهم في شي لعبه، الوغ ممكن ايزوليوهم حنايا حتى نبسطوا هاد اللعيبه هادي اللي كاينه هنا كامله السيركوي، نردو على شكل او تيفنين اون سيرافيك ار تيفنين، عاد نرجعوا هاد لو سيركوي كيما كان، سوا ان جينيراتور دو طونسيون، سوا ان ريزيستانس، سوا ميكسكوز اون ريزيستانس، سوا une lampe etc. D'accord? Bien. Maintenant les étapes pour faire يعني باش نحولوا من هاد السيركوي المعقد للسيركوي سامبل ديال تيفنين. هنا لا بروميير شوز اللي قلناها هي اننا كنديبرونشيو لا شارج، كنديروا واحد ليزولاسيون ديال لا شارج، يعني بحال كنتي كتحيد ديك لا شارج، حيد لا شارج باش تخلي السيركوي افيد. Voilà, annuler toutes les dispositifs actifs et les remplacer par un fil. Un fil. Oui.
هنايا اش كنديرو هو لي ديسبوزيتيف اكتيف. هنايا كندويو على دوك مثلا باغ اكزومبل لي جينيراتور دو طونسيون. هذا راه سي ان ديسبوزيتيف اكتيف، سي ان كومبوزون اكتيف. داكوغ، كنحيدو هاد لي ديسبوزيتيف كندوزو في النيشان، يعني كندوزو في بلاصتو. بيان، ابري اون كالكول لا ريزيستونس دو تيفنين. هنايا ممكن تبدا ب ار تيفنين، ممكن تبدا ب او تيفنين، على حسب انت والكالكول ديالك، على حسب انت والسيتوياسيون ديالك، على حسب انت ويعني مثلا يعني على حسب الفهم ديالك لي لوا لي برانسيب دو سوبربوزيسيون ايتترا. ابري فاش نردو هاد ار تيفنين و او تيفنين، فاش غنحسبو او تيفنين و ار تيفنين، كان نغودي غوبرونشي لا شارج اي ديدوير لو كورون كي ترافيرس سيت شارج، حيت اون جينيرال فاش كنكونوا كنقلبوا على لو كورون اللي دايز في هاد لا شارج هذا، الوغ كنستعملوا هاد لا ميثود دو تيفنين. اي بيان سور انا هنايا خديت واحد البتي اكزيرسيس اللي غنحاول من خلاله نفهموا هاد البلان هذا. لا بروميير شوز اللي قلناها هي اننا كنديروا دي برونشمون دو لا شارج، ليزولمون دو لا شارج بيان سور. ايسي روغارد، هنا كانت عندنا في ديبار ار 2، اش كنديروا كنحيدوا هاد ار 2 هادي، فوالا هنا مبقاتش عندنا ار 2. داكوغ، فوالا ار 2. هنايا حنا كنقلبوا على اي، بغينا نحسبوا هاد اي هادي مثلا. داكوغ، حنا بغينا نحسبوا هاد اي ولا نسميها جي، كنقلبوا على هاد جي. داكوغ، كنقلبوا على جي، ايزوليو هاد ار 2 هادي. اي فوالا، دابا ها هو الشكل ديالنا، حنا ايزولينا. ابري دابري اش غنديرو؟ calculer la résistance de Thevenin, R Thevenin et E Thevenin. هنايا نحسب E Thevenin. لا لاحظتوا هنايا راه E Thevenin راه هاد لا طونسيون، راه هاد البوتونسيال A راه هو هنا هو هنا، اي بيان سور هاد البوتونسيال بي راه هو هنا هو هنا. الوغ اللي بغيتكم تعرفوا هو ان هاد الاو تيفنين سوا، يعني الا كان عندنا هاد الكورون اللي داخل الار 3 غنحسبوا او تيفنين عادي، سوا غنجيو غنحسبوه هنايا سي او بلس ار ان فوا اي. فوالا، يعني on a deux choses، سوا غنديرو او تيفنين est égal à R3 fois E3 مثلا fois K مثلا، ou bien غنديرو او تيفنين est égal à هو E plus هاد لا طونسيون هادي R1 I. فوالا، ماتنون احنا حسبنا او تيفنين، ندوزو نحسبو ار تيفنين. ار تيفنين اش قلنا اننا كنحيدو دوك لي كومبوزون كاملين اكتيف وكنديرو بلايصهم ان فيل. غوغارد ايسي كان عندنا او، يعني كان عندنا طونسيون او، فوالا ايسي حيدناه ودرنا بلاصتو فيل. داكوغ، ماتنون غنحسبو ار تيفنين. اي بيان سور اش قلنا ار تيفنين سي لا ريزيستونس ايكيفالون، وهادو بما انهم sont parallèles, alors est égal à R1 parallèle à R3 est égal à R1 R3 sur R1 plus R3. ou bien اللي ما فهمش الطريقة اللي درت تم غادي بشوية، فوالا نديرو بزرق. فوالا عندنا 1 sur R تيفنين est égal à 1 sur R1 plus 1 sur R3. غنديرو توحيد المقام، غنلقاو هنا R3 plus R1 على R1 R3. اي بيان سور هنا عندنا 1 sur R3، الوغ غنديرو المقلوب غنلقاو بان R تيفنين est égal à R3 plus R1 je m'excuse R1 R1 R3 على la somme R1 plus R3. Bien. Maintenant, on a دابا حسبنا R تيفنين ها هي،
و ميم طون حسبنا او تيفنان. داكوغ، غوغارد، ها هو الشكل كي كان عندنا في الديبار، ها هو الشكل عندنا في لافان. ماتنون سي تري سامبل، مثلا سي تري سامبل نحسبوا هاد لو كورون جي اللي داخل لينا الار دو في الديبار. مثلا جي ما كانش عندنا في الديبار ما عندناش هاد الكورون هذا. داكوغ، ما ما عندناش كورون. ديك اللقطه انك دير مثلا تعتمد على الواد نود، ما كاينش، ما كاينش كي دير. الوغ هنايا فاش سامبليفينا الشكل، رجعلنا الشكل كيما هكا. الوغ ايسي regarde. Maintenant je peux déduire هاد G هادي. D'accord, je peux déduire G. Ici regarde, G هي اللي كدوز لنا من R. غندير R équivalent، غندير واحد R équivalent est égal à quoi؟ c'est R2 plus R تيفنين. par suite هاد او تيفنين هادي سي تيغالا، غنلقاو بان هذا الشكل النهائي. مثلا غنلقاو بان هنايا هاد او تيفنين سي اون سيري مع ار ايكيفالونس وهادي جي. هادي جي par suite G c'est égal à E تيفنين على R équivalence. Et voilà, on a terminé l'exercice et l'application. Bien sûr, غنحاول ملي غنسالي les théorèmes ou les lois, غنحاول ندير des exercices appliqués afin de bien باش نفهموا مزيان هاد لي برانسيپ هادو، ندخلوهم شويه للدماغ، حيت مالوغوزمون باقي ناس سوبيريور كيديروا دي فوت في هاد لي لوا هادو. وبيان سور هادو راه سو سون دي تيوريم فوندامونتو de l'électricité bien sûr. alors خاصنا ضروري نشدو هاد لي تيوريم هادو باش نخدمو مزيان في الالكتريسيتي. جيسبر نكون توفقت في الشرح ديال لا تيوريم دو تيفنين. بيان سور اللي عنده شي سؤال ما تنساوش تطرحوه ليا في لي كومونتير، و افيك بليزير غنجاوبكم بيان سور بكل سرور. اي فوالا، on a terminé la vidéo. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله نشرحوا فيه لا تيوريم دو نورتون.